أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خير معروف عرفا، يا أفضل معبود عبدا، يا أجل مشكور شكرا، يا عز مذكور ذكرا، يا أعلى محمود حمدا، يا أقدم موجود طلبا، يا أرفع موصوف وصفا، يا أكبر مقصود قصدا، يا أكرم مسؤول سئلا، يا أشرف محبوب علما. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.